اختار واحد الشيبانيه، اخترتها الاولى بالتليفون، عندها ولدها في فرنسا 3 سنين ما هضرش ولا، جاب لها واحد ال numéro، قال لها اني نعرف ال numéro تاع ولدك، جابها لها، مشات ال taxiphone، قالت له وليدي دير لي هاد ال numéro هادي في فرنسا. دار هضر مع الولد، قال له ما تقطعش راه امك هنا. الو، شكون؟ الحسن ولدي، كي راك؟ شوف، ودير التليفون هنا تحت باطها وتكوماسي، ما تصيفط امك عبيه، ما تقول راه وحدها، ما هذه. الو، تليفوني اثنين وثلاثة ولا اربعه. الو، هذه نعرفها. هذا كان واحد السيد كان يسال واحد 20 mille، هيا هذاك اللي فيه 20 mille تاع الدين واه ما عرفها علاش؟ لا، ذاك اللي يسال قالوا له روح تعزي، قال له ديرها بيني وبين 20 mille وما عندناش نهضروا. قالوا له ودي هذه راه العزاء، ما تحاول ما والو، روح عزي و 20 mille من بعد. وهذه منا داروا له ال courage، مشى. هيا طنطا خرج لهذاك السيد اللي كان ميت بواه. السلام السلام، والله يعظم الاجر في الوالد، و قال له ما ولا عليك باس، وفي سبيل الله ودي ومنا، وراه ما يدوم غير ربي، ولا سيدنا محمد، ولا لاله فاطمة الزهراء، ولا سيدنا عمر، ولا هادي، ولا ال 20 mille، ولا امه خلاله كاع نمشيو كي مشات ال 20 mille، وراه ما يدوم غير ربي سبحانه. ايوا تبقى على خير. Cher frère le vert, خويا الخضر. J'ai coupé la mer pour photographier mon pain et travailler sur ma tête. قطعت البحر باش نصور خبزتي ونخدم على راسي. Tu sais que ton frère a le nez. راك عارف خوك عنده النيف. Tu sais que ton frère a le nez. قال واه. Un fils de chien m'a tombé les mots. حاشاك. Je lui rentré، طيح لي. Je lui rentré dedans avec une. دخلت فيه بوحده. Je lui tombé sur son dos. طيحت على ظهره. La police m'ont jeté à la prison, قاسوني في الحبس. Ils m'ont frappé, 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 ضربوني ضربوني. Le docteur m'a donné les aiguilles, les bougies. يباري وشميعات. Ne disez pas ça à ma mère parce qu'elle va tomber avec ses os. ما تقولوهاش لمولا باش نطيح بعضنا. Passez le bonjour à ma soeur Lumière, اختي الضاوية. و à mon cousin le plein معمر. Et à la mère de la fête, ام العيد، et père du vendredi, بوجمعة. Et sans oublier la limite محدودة. ياك la limite هي محدودة. واش نزيدو شي سمية واحدة أخرى؟ Bon, disez à ma soeur Lumière, قولوا اختي الضاوية، que je lui ai acheté trois pantalons de qu'est-ce qu'il vient faire. ثلاث سراويل تاع واش جاي يدير. Sept bras de velours de l'air. سبع دروع تاع قطيفة الهواء. و trois tricots de viande. ثلاث تريكويات تاع اللحم. Et un fouet barbu, coiffeur جبو الحياة هذا. Bon, bref, disez à ma mère qu'il m'envoie de la bénédiction, دعوة الخير, qu'il me prépare du blé cassé de chicha, et à la prochaine, إن شاء الله.